إخوان، السلام عليكم، نتمنى تكونوا في أحسن الأحوال. مرحبا بكم على قناة المقاول اللي من خلالها كنحاولوا نشاركوا معكم كل ما يتعلق بمجال البناء وشرح البلانات بشكل مبسط وبكل التفاصيل. في الفيديو اللي فات عطينا نظرة عامة على هذا ال plan اللي غادي يكون عليه الشرح في هذه السلسلة الفيديوهات، وشفنا جميع العناصر اللي كيتكون منها. اللي مازال ما شافش الفيديو غادي تلقاو الرابط ديالو في اول تعليق، دخلوا شوفوا الفيديو باش تاخذوا فكرة عامة على هذا ال plan والتفاصيل ديالو. في هذا الفيديو غادي نبداو باول عنصر اللي هو ال fondation، اللي عندنا فيه السوميلات و les poteaux السواري وهاد les PR. غادي نطرقوا جميع التفاصيل ديال كل حاجة بالتدقيق. ما عليكم غير تكملوا الفيديو حتى الاخر باش ما تفوتكم حتى شي معلومة. خليو واحد like، ديروا واحد ال partage وركز معايا. بالنسبة للسوميلات عندي ثلاثة ديال الانواع ديال السوميلات. S 1 تجيني في القناة، S 2 كذلك الجناب، و S 3 في الوسط. بالنسبة ل S 1 فيها 90 على 90، فيها 35 في la hauteur، فيها 7 ديال البرات ديال 12 على 7 ديال البرات ديال 12، هذه carré. بالنسبة ل S 2 فيها متر 40 على 90، فيها 40 سنتيم في العمارة، فيها 10 د البرات ديال 12، ومن الجهة الأخرى 7 البرات ديال 12. ديما القصير هو اللي كيهز الطويل. بالنسبة les types de semelles عندي جوج الأنواع ديال les types: type centré اللي كتجيني السارية في الوسط، و type excentré اللي كتجيني السارية في الجنب اولا في القنت. وهنا كما قلنا شفتوا معايا هنا ال E هو القصير وال F هو الطويل. ال E هو التحتاني، نتمنى يكون كيبان مزيان هادشي صغير، وال F هو الفوقاني. كذلك هنا ال E هو التحتاني وال F هو الفوقاني. بالنسبة les poteaux عندي جوج الانواع ديال les poteaux: poteau واحد 25 على 25، وعندي poteau جوج 25 على 25 كذلك. هاد الوساطة poteau جوج، وهادو ديال الجناب poteau واحد. وهذا هو الطابلو ديال ال détail ديال les poteaux ديال السواري. هنا poteau واحد 25 على 25، 6 ديال البرات ديال 12، كادر ديال 6، وهنا سرديرة. هادي fondation premier étage 25 كذلك على 25، 6 البرات ديال 12 والكادر والسرديرة. poteau جوج 25 على 25 بيتون. في الحديد كنحيد منها l'enrobage ديال 2 سنتيم ونص من كل جهة. وبالنسبة les semelles نسيت ما قلت، l'enrobage ديال les semelles كيكون 5 سنتيم من كل جهة، يعني من التحت ومن الجناب. بالنسبة قلنا هاد ال poteau 4 البرات ديال 14 وجوج ديال 12، وال cadre وال épingle ديال 6. في ال premier étage العبار هو هو، لكن تبدل الحديد، هنا عندنا 6 البرات ديال 12. وهنا عندي ال détail d'espacement des cadres، يعني ال détail ديال l'espace ديال الكادر. من التحت هادي السميلة، القروج، هذا blocage و la dalle. هادي كتسمى la zone critique، مشي l'espace ديالها على 8 سنتيم. هادي ديما كنضربو الحديد في 6. نوع الحديد اللي عندنا هنا 12 14، ديما ال recouvrement la zone critique diamètre ديال الحديد في 6، لا بالنسبة من التحت ولا من الفوق. والمسافة اللي كتبقى l'espace ديالها كيمشي على 15 سنتيم. هاد ال détail هذا غادي يخدم في السواري كاملين، يعني هذا détail السواري حتى الفوق. بالنسبة لل PR، هاد ال PR شنو هو وشنو الدور ديالو؟ درت عليه واحد الفيديو، ولكن انا درت فيديو بداكشي اللي كنخدمو به يعني، وبزاف ديال الاخوان كيسولوا شنو هو ال PR، شنو هو ال PR. ال PR هو هاد PR كتعني poutre de redressement. نشوفوا الدور ديال هاد ال PR شنو هو وعلاش كيتعطى. هاد ال PR كيتعطى في البلاصة اللي كتكون فيها السميله ما كاملاش، يعني هنا normalement خص تكون السميله هكا، حنا عندنا هنا الجار. هاد السميله complet كتهز الثقل ديالها من هنا ومن هنا. ف bureau d'études باش يعوض هاد ال charge اللي عنده هنا اللي غيتهز هنا كيدير هاد ال PR هذا. هذا هو الدور ديال ال PR. كيعطينا في ال détail ديالو عندنا جوج مضروبة في 3 ديال 12، يعني جوج مضروبة في 3 ديال 12، يعني 6 البارات ديال 12 من الفوق، وجوج ديال 12 سماطي، وثلاثة ديال 12 من التحت. والكادر ديالو، بالنسبة للكادر ديالو كيجيني 35 على 25. هنا قلنا 6 البارات ديال 12 وهنا 3 البارات ديال 12 والسماطي. وحتى لهنا غنكونو قرينا هاد ال plan ديال ال fondation بجميع les détails ديالو. نتمنى الفكرة تكون وصلت. تحياتي للجميع، السلام عليكم.